اول كده بحب امسي على الرجاله تمام، المتناكين ولاد الوسخه، لا هم عارفين نفسهم كويس بصراحه. اقولها لكم، انتوا ضحكتوني في قلب الفيديو اللي انتوا عملتوه ده، والله لسه قاعد اضحك من امه. فيديو متناك زي اللي عاملينه اصلا، شويه متناكين تمام. والمتناكه عرس اللي بيقول لي اللي انا اتجوزت وما عرفتش ادق، لا اسال امك يا كوس امك، هي عارفه اكتر واحده، انا دقيتها كذا مره وهي عارفه ان انا اعرف ادقها كويس خلاص. والمتناك التاني اللي اسمه احمد سيف اللي بيقول حسن سريوني ماله يا كوس امك يا ابن المتناكه، ده ينيك شعب كوس امك واحد واحد، انت ملكاش اصلا لازمه عندي. ماشي يا خول يا ابن المتناكه، وان كنت مفكر انت تعرف تشتم، لا انت متناك راجل، تعالى له وانا نيك كوس امك في اي حته يا متناك، لكن انت ما تلزمنيش. ماشي يا كوس امك، وانت منضه يا كوس ماشي، يا اللي وريت طزك يا ابن المتناكه لمهند عشان يخليك بلاتينيوم يا كوس امك، لا يا متناك اللي عندنا انا ارجل من كوس امك. ان كنت بتتحدى اسلام اليكس يا ابن المتناكه، ده شعر طيزه بكوس امك يا ابن المتناكه يا وسخ خلاص. ويا عرس تيجي تكلم اي واحد دمياطي تحترم شعب كوس امك عشان مفيش اي حد فيهم يجي ينيكك تمام. ويا عرس يا ابن المره المتناكه الخاريه يا ابن الوسخه اللي انت بتشخها يا كوس امك يا بلابوظه تمام، تنيك كوس امك تخليها تاكلها يا ابن المتناكه. ماشي يا عرس انت هو. تاني حاجه يا ابن المتناكه، هتيجي تتكلم وتقول اي كلمه لازم تحترمنا وانت بتتكلم يا عرس، تيجي تقوم تقف يا خوت مش تقعد لي يا متناك تمام. واللي انت بتقول اللي انا تخين انا تخين يا كوس امك، ليك شو عندي يا ابن المتناكه تمام. يا عرس يا كوس امك يا المتناكين ما يرضوش ينكوك عشان انت اصلا مخروم، خرمك بقى قد كده، ما عادش عندك زبره اكبر قاعد بتعمل لي كده، انت اصلا ما عادش عندك زبره يا كوس امك، انت من كتر ما بتتناك من مهند ومن معتصم تمام بقى عندك كوس قد كده خلاص. يا عرس يا عم اكبر ايه اكبر من كده ايه يا ابني؟ والله اكبر فين؟ انا شايفه هو ايه اللي اكبر يعني كوسه كبير قوي كده؟ قد ايه كده حوالي يجي متر كده. متر؟ لا ده الشعب المصري يقعد يحط فيه ومش هيكفي، هنجيب له كوس امك ايه؟ فاشخين شعب كوس امك. وانت يا ابن المتناكه يا عرس يا احمد يا سيف، ده انت كوس امك سيف ايه؟ انت لسه بعبوص مش سيف خلاص. يا عرس يا كوس امك ماشي، يا اللي بتشتم ميزو دوت يعني خريطه تمام تحطها فوق دماغك وتمشي بيها كتاج على راسك يا عرس يا ابن المره المتناكه، انت ملاش اي لازمه، ولسه اللي جاي لكم هتاخدوا على دماغكم يا ولاد المتناكه يا معرسين، رجال الدمياط هيتنكم يا ولاد المره اللي وسخه، انت وكوس ام اللي ينيكك يا ابن المتناكه خلاص. يا عرس يا ابن المتناكه يا وسخ، وان كنتم مفكريننا ما بنعرفش نشتم، لا احنا كيفين شتايم، اجيب لك عيل يشتمك ماشي، اجيب لك زي اللي انت يا عرس جبته دوت امك جايباه منين يالا ولا خالتك ديت؟ ابوه جابوا غلطه. جابوا غلطه؟ جابوه غلطه يالا ليه يا ابني؟ امه جابته غلطه. جابوه غلطه يا ابن الوسخه، تلاقي كانت نايمه في الشارع ولا حاجه فواحد يجي اديهولها كده ونزله، ده تحطه في طزك يا كوس امك، وتيجي تحترم الضمايطه يا ابني المره المتناكه يا عرس. ده انا يعني مش هطول معاكم عشان انتوا مالكوش لازمه عندي ماشي يا ابن القهوجي، يا قهوجي يا ابن الوسخه تمام، مستعار من شغلتك كمان، وهتخش لي تاني يا ابن المتناكه بانك يا روان وتتكلم، لا كوس امك كلنا عارفين اللي انت بلابوظه يا ابن الشرموطه يا مصدي يا مصدي ينعل ام التصديه اللي في وشك. اقفل يا ابني، معاش لهم عايز اللي نتكلمهم.